البوكس اهو حسابك طلع 990 جنيه اهو. 990 جنيه بس؟ ماشي، انا هكافئك بقى عشان انت تعبت معايا النهارده يا بشويه، شكرا على ذوقك. وده انا هديك بقى حاجه من ممنوعات دلوقتي، 1000 جنيه، حاجه من ممنوعات مش هتلاقيها دلوقتي، ماشي؟ 1000 جنيه اهي، 1000 جنيه اهي، شكرا يا بشويه على ذوقك، سلام. طب سلام يا حبيبي. ايه ده؟ 1000 جنيه فضه؟ ده انا عملت البوكس في ربع ساعه. هعد انا 1000 جنيه بساعتين؟ طب انا بقى اعمل ايه؟ اعمل بيه كل ده ايه؟ ده هعد امتى؟ ده ساعتين؟ طب انا مش هعمل بوكسات تاني لاي حد.